ميادة. نعم. هو انت تتفرج على ايه؟ بتفرج على ريلز. قاعدين سوا. طيب طيب يا ستي بتفرج على ريلز ايه؟ الولد اللي بيتعصب على الحلو. ايه؟ الولد اللي بيتعصب على الحلو. بس كده؟ وهي ما بتعملش حاجة. ومفيش عنوان تاني مكتوب فيه اللي متعصب على حبيبته علشان بتتفرج على ريلز؟ لا مش موجود ده. لكن موجود الولد اللي متعصب على حبيبته. هي مسكينه ما بتعملش حاجه. ماشي.